الحادثة هي كانت يوم أمس البارحة، إنه بعد تم تهديده مشان لبسه للسواد أكثر من مرة، لكن هو رفض إنه ينزع الأسود. فالبارحة عصرا كان هو خارج أيضا من الشقة مالته باتجاه السيدة زينب، تعرض إلى ضرب مبرح بالأيادي وبالعصا إلى أن فقد الوعي. فمن البارحة الجوارين اللي قريبين عليه واللي يعرفوه نقلوه للمستشفى، وبقى يتعالج بالمستشفى. اليوم الصبح توفى.